الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطاعي والحبيب العربي. أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور، بل وأشرف منه يا سيدي خير النبي، سيدي خير النبي. أنت أم أم أبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي، سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطاعي والحبيب العربي. أنت منجينا من شفاعتك الصفا، من لنا مثلك يا سيدي خير النبي، سيدي خير النبي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. ارتكبت على الخطا غير أسر وعداد، لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي، سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشافع الأبطاعي والحبيب العربي. إننا نرجو إلى كيسي حوضك للعطش يوم نشر كتابي يا سيدي خير النبي، سيدي خير النبي. الشفاعة هب لنا في القيامة مشفقا وأهلنا إن الله يا سيدي خير النبي، سيدي خير النبي. الصلاة على النبي كل وقت دائما لاح نجم في السماء سيدي خير النبي، سيدي خير النبي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. ولد الحبيب السيد المتحبد والنور من وجناته يتوقد. جبريل نادى في منسة حسنه هذا مليح الكون هذا أحمد. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق
من جهنم في غدي هذا كحيل الطرف هذا المصطفى هذا جزيل الوصف هذا سيد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي هذا جميل النتي هذا المرتضى هذا ماليه الوجه هذا الأوحد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي هذا الذي خلعت عليه ملابس ونفائس فنظيره لا يوجد قالت ملائكة السماء بحسرهم ولد الحبيب ومثله لا يولد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لأمته برؤية وجهه هذا هو الجاه العظيم الأزيد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولدته مختونا ومكحولا كما قد جاء في الخبر صحيح المسند مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلى عليك الله يا علم الهدى معناها طير في الحسن يغرد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلاة وتسليم وأزكى تحيات على المصطفى المختار خير البريات أيا صنم العيد الذي صف حوله صناديد من نفد بعيد ومن قرب صلاة وتسليم وأزكى تحيات على المصطفى المختار خير البريات تنكست مقلوبا فماذا قل لنا فمن حزننا كدرت العير بالسحب صلاة وتسليم وأزكى تحيات على المصطفى المختار خير البريات
فإن كنت من ذنب أتينا فإننا نبوء بإقرار ونلوي عن الذنب وإن كنت مغلوبا ونكست صغيرا فما أنت في الأوثان بالسيد الرب صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار لخير البارية تردى لمولود نضاءت بنوره جميع فجاج الأرض خوفا من الرعب ونار جميع الفرس قد حمدت له وقد بات شاخ الفرس في عظم الكرب صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البارية فيا لقوسين رجعوا عن ضلالكم وهبوا إلى الإسلام والمنزل الرحب صلاة وتسليم وأزكى تحية على المصطفى المختار خير البارية. إن بيتا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالهجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ومريضا أنت زائره قد أتاه الله بالفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج فاز من قد كنت بغيته وسما في أرفع الدرج باذلا في الحب مخجته سامحا بالروح والمهجي صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج يا كريم الجود راحته فكفيت البحر واللجج أنت منجينا من الحرق من لهيب النار والأجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ذنبنا ما حيل يمنعنا من ظروف الضعف والأجج حبكم في قلبنا محبوب من رائن الذنب والأرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج صبوكم والله لم يخب لكمال الحسن والبهج إننا نرجو لشافعنا لصلاح الدين والنهج الله الله ما شاء الله لا قوة
إلا بالله ونجانا من البلوى طيبوه في العالم الأرجي الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ربي وارزقنا زيارته قبل روحي والخرج صلي يا ربي على الهادي لسبيل الحق والفرج الله الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله أحيا ربيع القلب شهر المولد كل الأنام بذكر مولد أحمد مولاي صل وسلم دائما أبدا منجي الخلائق من جهنم في غدي جاءت لمولدي شريفي بشائر وخوارق التي ليلة مولدي مولاي صل وسلم دائما أبدا منجي الخلائق من جهنم في غدي آياته والمعجزات كثيرة شهدت بصحة حقول الحصد مولاي صل وسلم دائما أبدا منجي الخلائق من جهنم في غدي البدر الشق بأمره والشمس إذ غربت له ردت بغير تردد مولاي صل وسلم دائما أبدا منجي الخلائق من جهنم في غدي صدق الله العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين അള്ളാഹുവിൻ്റെ അനുഗ്രഹം കൊണ്ട് ഇത്രയും വരികൾ ചൊല്ലിയതിൽ ഞാൻ സന്തോഷിക്കുന്നു. അൽഹംദുലില്ലാഹ് നിങ്ങൾക്ക് സമർപ്പിക്കുകയും ചെയ്യുന്നു. അള്ളാഹുവിൻ്റെ ബർക്കത്തിന് വേണ്ടി പ്രാർത്ഥിക്കുക എന്ന വസിയത്തോടു കൂടി നിർത്തുന്നു. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഷെയർ ചെയ്യുക, സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക.